تاني خلاص يا أمي ما في جامعة، بس حنكون قاعدين كده في الشارع. هو انت فطرتي؟ لك اسبوع ما استحميتي يا اخي، ريحتك وصلاني. قومي من جنبي يا اخي، قومي يا اخي، قومي يا اخي، قومي يا اخي، ريحتك معفنه، قومي امشي يا اخي. بتنبز اختك؟ يا امي ريحتها عفنه يا اخي. ما كلنا ريحة ناس زعبنا، اللي استحمى فينا منو؟ طب نحن جعانين هسه. ما يا ودي تحياتني، بس تاكل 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 اكبر من كده ما شوية. امشي يا اخي، اسوي شنو يعني؟ اسوي شنو؟ انا جعان هسه، جعان، اسوي انا شنو؟ حي منك، حي انا منك، ما الله كتب لنا كده يا ولد. انت يعني محترض فيك قسمة الله لنا، بكره الحال بيتصلح وبنرجع احسن من اول. 200 ده يا اخي، ده 200 فطرنا نحن يا اخي. دل انجزت شنو يا جماعة؟ لا ما نزلت. كيف ولا يا زول؟ ده خاتم فضة يا زول، ده هنا سلسل سلسلة عديل بتاع فضة، جايبه من وين؟ ده زول بقيت شغل شغال شغل ما نافع عديل كده، بقيت شغال ما شغل ما نافع، ما قد تنجز يا زول، ما تنفع. اجي سيبن ده وانجز لي اثنين بنطلون وامس كره في الكره، جايب لي اثنين تليفون يا زول، انت زول ما نافع يا جماعة. ذاك السنة الجديد بتاع يوم ذاك جا. اقول انت ما نافع يا ما قد تنجز. طيب يا زول. كده خمس مستوى. السلام عليكم، شنو يا جماعة؟ ده حال الدنيا يا اولادي، يوم ليك يوم عليك، لكن ربنا بيفرجها. والحاجة الدايرة منكم تتمسكوا مع بعض، ما في واحد ينبذ الثاني. الدنيا دي ما فيها حاجة، وربنا بكرة بيفرجها علينا. خلوا أملكم في الله كبير وكله لخير. صحيت أخوكم محمد وين؟ طبعا حصل معاك شنو انت؟ والله لسه مدقرة يعني. ل 200 يا مان كده حتكون مدقره معاك. والله مدقر والله هسه، لكن ما لاقين والله. ناس بيتنا. يا هي صباح الرحمن. هتلاقي في صباح الرحمن ما ايه. يا شيخنا القروش والحل ده هنا شفت؟ ذاك ذاك. الله ستيفن ده، بيجيب شارع، بيجيب ستيفن ده جاري يا مان. ده، ستيفن ده جايب لي شفتها؟ شايف ايفون ده؟ ايفون اكس جايبه لي في الكره ستيفن، شغل يومين، الشغلة سهلة. دار الشغل بس على عربات وكده قروش حلال وكده، ما في قروش يا اسمع مان. ولو في قروش حلال انت بقى انا حصلت المرحلة دي. اسمع، انت قول غسلت عربية ب 500 جنيه، 500 جنيه دي بتعمل لك شنو؟ يا 500 جنيه قول 2000، دي 190 في يومين. سين ده ده زول شفتها؟ امشي انجز لنا. مالك يا زول؟ وي مالك يا زول؟ يا حسن. واي ظهري، هاي هاي. تكلم معاك هنا وي. سألنا يا اخي مالك؟ داير اخطف لي زول بيجا، داير اخطف منه التليفون، والله مسكني ودقاني والله. يا هنا شغله ما كده، كلنا بدينا كده برا برا. شوية شوية ما بتتألم، شوية شوية كده. هسه اخش في السيارة دي يا مان، بتظبط لك امورك برا وجوا. امسك امسك، اسمع منك. بدك يا امسك، زول. امسك، ظبطهم. بدك برا وجوا دي سيارة. الحركات دي اصلا بديناها كده يا زول. الحاجات دي حبة كلها حبة بتبدأ كده، وكده تقيلة كده. بتبدأ كده. يعني كده العالم المرة والظاهر، الجاية العالم الامور والظابط بتسلك كله. وكده. هسه دي حبه قروش كده يا زول، ظبط لناس البيت امورهم وعز وضيعهم. المرة حبه الجاية حبه بتكون الامور أحلى يا حبه زول. حبه، ما طوالي كده، اصلا كلنا بدينا كده. الموضوع اللي جمعتكم فيه انه بتاع البيت 4 شهور انا ما اديته قروشه، ربنا ما قدرني ادي قروشه. تفضل في بيتي، تفضلوا انتوا اطلعوا، وقعدتكم لحد هسه شنو؟ كسرتوا الكوازي كلها. يا زول ما ضلوا بيتك ده احنا فارقين لك منه. ده شنو اللي بتعمل فيه ده يا سمر؟ نحن في الشارع ما معنا، ما مربين، ما معنا، ما اولاد ناس. ده شنو اللي بتعمل فيه ده؟ ده شنو اللي بتشربي فيه ده؟ ها؟ بقيت اتكلم معاكي، انت ما سامعه ولا شنو؟ انا الليلة اوريك. اقعد هنا. درزي هنا يا اخي. يا بنت. مالك؟ مال اختك يا؟ انا في شنو؟ اساليها. ما في شيء. في شنو يا ما في شيء. كيف ما في شيء؟ انا لقيتك هنا يا بتسوي ولاد شنو؟ بالراحة، في شنو؟ يا اخي لقيتها شايله لها باقه بتشرب في سلكسيون. لا حول الله، سمر مستحيل مستحيل سمر تعمل كده. لا لا ما بصدقك يا محمد، ما بصدقك. ما في شيء، ما شربت حاجة. سمر يا يا اخي انا لا بتتكلم كيف؟ كيف يعني مستحيل؟ يا اخي انا قلت لك شفتها هنا، يعني انا اكذب؟ والله انا ما داير مصلحتك. لا لا بتكون بتشرب لها في بارد باكي بارد. يا اخي بارد شنو يا اخي؟ انا شايفها بعيني يا اخي، وانا جاي حتى الباقه هناك. اختك يا عمرو خلي بالك من امي واختي دي، لانه انا ماشي وما اعرف امشي. يا عمرو يا اخي ما بتكلم معك يا اخي، مالك؟ اسمع كلامي ده كويس وركز فيه، خلي بالك من امي واختي دي، لانه انا ماشي. يا محمد ماشي والله ما عليك الله زي ده يا قدامي. محمد. انا ماشي بمشي اي مكان، انا ان شاء الله انا لا إله طالع إلا ذاته من البلد. تمام. اتكلم مع اخوك ده، اتكلم مع اخوك ده. خليه هاكم يوجهنا. خلوا القروش دي معاكم. ولدي مالك انت يا اخي؟ يا زول جعان يا زول. جعان موت، اعمل يا لك زول جعان انا يا زول. موت. اسبوع ما اكلت، جعان انا. يا أخي موت يا زول، انا اعمل لك شنو يا زول؟ انا ذات تاني من يوم الليلة ما حتشوف وشي نهائي، وشي تاني ما حتشوفه نهائيا، امشي ما يا زول، حتشوف. ما داري. بمشي. امشي يا زول. بمشي يا زول، بمشي معاكم سلامه. عيشوا الحياة دار انت، عيشوا يا زول على كيفكم تاني. محمد ولدي خلاص يا زول، انا بموت. خلاص يا امي انا خلاص ماشي، انا ماشي. خليه يمشي. بمشي. خليه امشي يا بمشي زول. بمشي امشي يا زول، امشي. محمد لا امشي اله يا الا زول. الله يا ولدي. ماشي والله خلاص. امشي يا امشي. محمد انا بموت من دونك يا ولدي. خليه يمشي. يا عمرو يا ولدي ما تمشي تشوف محمد اخوك ده مشى وين؟ ما بمشي اشوفه. مشى بسبب بنتك بتاعت السلسيون دي، وانا ذاتي ماشي. عمرو يا عمرو يا علينا علينا عمرو محمد اولاد. بيجوا يا امي، بيجوا بيجوا بيجوا. عمرو عمرو امي يما امي. لا اله الا الله محمد رسول الله. امي يما افتح عينك، انت كويسة؟ قلب الأم هي مدرسة الطفل. الأم شمعة مقدسة تضيء ليل الحياة بتواضع ورقة وفائدة. كيف لكم أن تتركوها؟ هل نسيتم كل شيء قدمته لكم وحملتكم 9 أشهر في بطنها؟ الحياة لوحة فارغة وأنتم الرسامون، كيف رسمتموها بشكل قاطع؟ الأم هي كل شيء في هذه الحياة، هي التعزية في الحزن، الرجاء في اليأس، والقوة في الضعف. هي أكثر أجهزة البيت كفاءة. كانت الأم وستظل الأم. أعزائي المشاهدين، ما الذي تتوقعونه في الحلقة القادمة؟ خليها بس تمر مع كابو توصل حالحكم عظيمة فينا در رندوك فهم سوداني أقبى صامد يا فقر. لازم تساعد نفسك ما تسكت بعذر. أن إحنا وين ماشيين يا كوكنا دابو قايم شايفه بيشرب كوكايين. لا دقيقة يا عاقين بقينا جيل مشردين. استوطن الفشل أريته يرجع القديم. اسمعني يا بشر ركز معي عديل. يلا نمحل الفشل يلا نمحل البطالة مجدنا تبلغ القمر. بإيدنا نصلح ذاتنا نحن بنعدم الخطر. نحن بنعدم الخطر. نحن بنعدم الخطر. مع كابو ود شملي قصص حكاوي يا ابني. كل يوم حلقة جديدة دروس يا زول مفيدة. مع كابو ود شبلي قصص حكاوي يا ابني. كل يوم حلقة جديدة دروس يا زول مفيدة.